تخافوا لا تخافوا. بس هاي إصلاحات بشار الأسد. ما حدا خير. هاي طفلة ما بتجاوز عمرها 3 سنين. هاي نايمة، ها. شو اسمك يا نايمة من عمو؟ الوجع. شو اسمك يا عمو؟ هاي إصلاحات بشار الأسد، بشار الكلب. بشار الأسد. هاي طفلة، هاي ما بتجاوز عمرها 3 سنين أو 4 سنين. يا ريم. هاي الطفلة ما بتجاوز عمرها شيء. تروح على البيت؟ شو يا عمو؟ ترى داخت.